مساكم الله بالخير. اغلبنا قبل يومين تابع خطاب تميم. انا صراحه اول ما تابعته تذكرت على طول خطابات حسن نصر الله واللعب على وتر الدين وعواطف الشعوب. في خطاب تميم تكلم عن انجاز الثورات في الوطن العربي وغيرها من هالكلام. خلونا نسمع. فقد اصبحت هذه الثوره انجازا للشعوب العربيه كلها. نعم، انجاز. دمار كامل للبنيه التحتيه في ليبيا، العراق، سوريا وفي اليمن بعد، وتقول لي بعد انجاز؟ انجاز. 14 مليون لاجئ، 8 مليون نازح، اكثر من مليون قتيل، كل هذا بسبب من؟ و30 مليون عاطل عن العمل، و900 مليار دولار بنيه تحتيه مدمره. برضو 640 مليار دولار خسائر الناتج المحلي العربي سنويا، و50 مليار دولار خسائر اللاجئين سنويا. كل اللي ذكرته من جرائم وخسائر كله بسبب قطر، إذاعة قطر، وتلفزيون قطر، وجزيرة قطر التي وقفت مع هذه الثورات، كل الثورات، ثورة تونس وثورة مصر وثورة ليبيا وثورة اليمن وثورة سوريا، ثورات الربيع العربي كلها وقفت معها قطر بإذاعاتها وتلفزيونها وبمالها وبرجالها. تميم في خطابه يلوم دول المقاطعة على مواقفها تجاه سياسة قطر. قد حزنا كثيرا ونحن نتابع كيف تقوم بعض الدول باتباع اسلوب التشهير والافتراء على قطر بنوع من الوشاية السياسية ضدها في الغرب، فهذا في كل الأعراف عيب. احنا اللي مفروض نحزن لما نشوف دولة شقيقة للأسف تدفع لإرهابيين وتدعم إعلام لأجل إثارة الفتن وإسقاط النظام في البحرين. والعيب لما تأجج الشارع الكويتي عن طريق إعلامك وأموالك. والعيب برضو لما تستقطب جميع الإرهابيين المعارضين للسعودية في جميع قنواتك. العيب لما تخلي مفتيكم مفتي قطر الإرهابي القرضاوي اللي ملفه مليان قضايا في مصر إنه يتكلم على حكامنا بكل بجاحة وانت تدعمه. يا خادم الحرمين، يا رئيس الإمارات، يا أمير الكويت، يا رئيس البحرين، يا من شاركتم بالمليارات في هذه المسيرة الظالمة، ارجعوا إلى الله. احنا اللي مفروض نزعل بعد ما خالفت جميع سياسات دول الخليج واشتغلت ضدهم في كل قضية. في الربيع العربي، ربيع أوباما، قطر كانت الأداة له في تدبير الوطن العربي، وكانت على جزئين من أيام حمد إلى ولده تميم. كان كذا السعودية ودول المقاطعة سوت هالشيء حفاظا على أمنها وأمن المنطقة. المسألة مش مسألة فرض رأي أو اختلاف سياسات، اختلف على كيفك لكن لا تحاول أنك تزعزع أمني. في النهاية مستحيل ننسى يد الخيانة اللي راحوا بسببها شهدائنا، وبإذن الله حكامنا قادرين على بتر اليد. يا شهيدا أنت حي ما مضى دهر وكان ذكرك الفواح ويبقى ما حيينا في دمانا. أنت بدر ساطع ما غاب يوما عن سمانا. قد بذلت النفس تشري بالذي بعت الجنان. هنت الدنيا وكانت ذرة كانت تمانا. فارتضيت اليوم عدنا خالدا فيها مصانا.